وسبب مشاركتي لهذا المعرض لتوضيح أو لنقطة نثبتها للمرأة السعودية من خلال أعمال برضو من فنانين وممارسين فن وطلاب كلية تصاميم الفنون. اليوم قدمت فن التجهيز بالفراغ، وهو أحد الفنون المعاصرة في أوروبا، وهو ما يسمى بالفن التجهيز بالفراغ أو الفن الإنشائي. دائما يعتمد على المضمون أو يعتمد على فلسفة العمل أو فكرة أنا حابة أوصلها أو ممكن رسالة. فاليوم أنا قدمت عمل اسمه الثبات، مثل ما أنت شايف. العمل مكون من إسفنج وحبال. الفنان دائما يعني أو المبدع يعني يرسم أو يتناول موضوع المرأة بشكل عاطفي، بشكل معنوي، بأشكال مختلفة، وكل المشاركين طبعا كل فنان بطريقته الخاصة، وإن شاء الله يعني يكون بادرة جيدة من الجامعة. الحديث السلبي حول المرأة، كيف أن المرأة تاخذ بجانب إيجابي بحيث أنها توصل للطموح والمستوى الاهتمام. المؤتمر يعد إضافة كبيرة لجامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن، وتأكيد الدور الجامعة في خدمة قضايا المرأة هو ترجمة لرسالة الجامعة ورؤيتها وغاياتها الاستراتيجية في العناية بقضايا المرأة وتسخير إمكانات الجامعة العلمية لخدمة المرأة. التفاعل الكبير من الحاضرات من المشاركات بموضوع المؤتمر، الاهتمام كان كبير، الشغف لدى الباحثات أيضا كان كبير بالتعرف أكثر على أبعاد جديدة في تتعلق بشخصية المرأة السعودية. أيضا الكل كان مهتم أو متفق على أهمية دعم مشاركة المرأة في التنمية وتوظيف البحث العلمي لدعم هذه المشاركة. الحقيقة أنا تشرفت بمشاركتي في هذا المؤتمر الأول الدولي للمرأة السعودية المعقود في جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن في الرياض. وكما تعلمين أدرت الجلسة تتعلق بالنظريات المتعلقة بالمرأة والتمكين والتنمية. والحقيقة الأوراق التي عرضت في الجلسة كانت أكاديمية بدرجة الامتياز. قدمت فيها الأطر النظرية والأسانيد المنهجية التي استخدمت في الكشف عن واقع المرأة في السعودية وفي العديد من الدول العربية وأهم التحديات وآليات التعامل معها. وكما أشرت القضايا الفلسفية النظرية في تحليل مفهوم التمكين المرأة والنوع الاجتماعي وإدماج النوع الاجتماعي. والحقيقة كان تفاعل الحاضرين ولا أروع، لأن الحضور كان من المهتمين من الأكاديميين والأكاديميات الباحثين في هذا المجال، وبناء عليه طرحت العديد من الأسئلة المتخصصة وقدمت العديد من الملاحظات حول ما قدم في هذه الأوراق البحثية، بما أثرى هذا المؤتمر الدولي الهام ذي القيمة المتميزة كونه الأول في السعودية لقضايا المرأة. بالأول أنا مبسوطة جدا على مشاركتي القيمة. أول شيء لحضوري للمملكة العربية السعودية الأرض المباركة، ودخولي لجامعة الأميرة نورة وشدة الحيل لمركز الأبحاث الواعدة. اليوم رأيت شغف في عيون الحاضرات، زايد عندها أمل أنها تيجي تحضر وتشوف اللقاء العلمي. كل واحدة منهم قدمت موضوع يواكب العصر، تسمع المستجد وترى الجديد، تقدم نفسا من النقد والتحليل. كان في استمتاع.
يكفي أن احنا تعرفنا بعض زميلات ذات جذور اجتماعية، لهم جذور اجتماعية علمية، وهذا بالنسبة لي كان بالنسبة لي مشرف جدا. يعني بالنسبة لباقي الزميلات والحاضرات كان في نوع من الاستمتاع والشغف والنقد. أنا لأول مرة أنظر للمرأة العربية أنها ذات جرأة. اليوم أنا شفت في جرأة في الطرح، جرأة في السؤال، جرأة في النقد، جرأة في كيفية التفكير. من فترة ما كان ممنوع علينا. أيوة. شكرا لجامعة الأميرة نورة من كل من سويداء قلبي. شكرا. الشكر موصول لك، يعطيك العافية. شكرا. وأنا يشرفني ويسعدني إني حضرت هيك مؤتمر عظيم، خصوصا المؤتمر الأول لدراسات المرأة في السعودية في جامعة الأميرة نورة بتنظيم من مركز الواعدات للدراسات الاجتماعية ودراسات المرأة، واللي أنا بعتبر إني يعني عضو في مجلس إدارة المركز، وإنه كلنا مع بعض خططنا لهذا المؤتمر. والحمد لله يعني من مشاهدتي وملاحظاتي وتفاعل الجمهور والأوراق المقدمة بهذا المؤتمر كانت كثير مناسبة وشاملة ومترابطة وكلها يعني توصف المرأة السعودية وعطائها ووصولها ومشاركتها في كل يعني المشاريع بكل القطاعات المختلفة، سواء تعليم، سواء صحة، سواء إعلام. وهذا إشي بيشرف طبعا السعودية، لأن بدون عمل المرأة، بدون مشاركة المرأة بالتنمية ما في تنمية بيكون، لأن المرأة هي تتمثل نص المجتمع ولا بد أنها يكون هناك مشاركة لها. ولما نسمع الإنجازات اللي عملتها النساء من خلال أبحاث علمية، هذا بيأكد على أنها مشاركة وأنها هي جزء من التنمية في التنمية السعودية كلها وفي الحياة الاجتماعية والإعلامية والاقتصادية إلى آخره. فهذا جزء إنه كتير مهم إنه المرأة تكون متعلمة، بالإضافة إنها تكون عاملة، لأنها وهي متعلمة بتقدر يعني تكون عندها تمكين ذاتي وثقة بالنفس عالية. وكمان هي هذا الحكي بتوصل لأولادها، بتوصله يعني بيكون يعني موصول في تربيتها لأولادها. وكمان بيأكد عليها إنها بتكون قادرة على إنها تخرج للعمل، لأنه كل ما زاد حسب نتائج الدراسات المختلفة كل ما زاد مستوى التعليم للمرأة كل ما كان مشاركتها في العمل في سوق العمل أكثر. فهي ممكن أنها تكون معطاءة أكثر بسوق العمل، وبتقدر كمان تاخذ يعني تحصل على الوظيفة اللي تناسبها وتوازن بين عملها داخل البيت وخارج البيت. أشكركم أول شيء على دعوتي لحضور المؤتمر الأول لدراسات المرأة السعودية. حقيقة أنه يكون عندنا مؤتمر زي كده يستطيع أنه يجمع ما بين الأبحاث عن تمكين المرأة، عن وضع المرأة في الماضي، عن رؤية 2030 وكيف نوصل ليها، والطرق، نظريات خارجية كيف تطبق في السعودية، نظريات اللي تنبع من الواقع السعودي وكيف نستطيع أن نطبقها في جميع أنحاء السعودية. هذا كان جاي جدا مهم وما حصل قبل كده، وتشجيع للأبحاث وتطبيقها. ثاني شيء عجبني في المؤتمر إنه في تواصل ما بين الجامعة الآن والمجتمع الصحفي والإعلامي وأيضا المجتمع في الخارج، عشان يصير في تبادل معلومات، وهذا شيء ما بنلاقيه كثير من الأحيان. الأبحاث بتكون قليل ما يشارك بالمعلومات الحقيقية للمجتمع الخارجي، فما بيصير أي نوع من أنواع التغيير المبني على المعلومات الحقيقية في مجتمعنا. فشكرا جزيلا. والمعرض كان الفني المرأة السعودية ما بين الفنانين المعروفين والفنانات من جامعة الأميرة نورة كان جدا مبدع، في إبداع كبير جدا يعني، وعجبني، وأتمنى إنه الناس يستطيعوا إنهم يجوا ويتفرجوا عليه. الشكر الجزيل لجامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن لإقامتها المؤتمر الأول لدراسات المرأة السعودية، الذي يحمل أهمية تاريخية لأنه جاء في هذا العصر الجميل الذي أصدر فيه خادم الحرمين الشريفين جلالة الملك سلمان حفظه الله حزمة من قرارات أعطت للمرأة مجالا كبيرا من التمكين والأخذ دورها في المساهمة في تطوير وتقدم ورقي المملكة العربية السعودية. وهذا يتفق تماما مع ما طمحت إليه رؤية
30 بإتاحة الفرصة الكبيرة للمرأة السعودية للقيام بدورها كمواطنة سعودية تسهم في التنمية. المؤتمر جميل جدا لأنه شمل محاور عديدة، شمل المرأة ودورها نحو المسؤولية المجتمعية، المرأة ودورها في التنمية الاجتماعية، المرأة في التاريخ، في الأدب، في الإعلام، في الفن. فالمشاركين والمشاركات حوالي 70 من الباحثين والباحثات من داخل المملكة العربية السعودية ومن خارجها، وهذا أيضا من إيجابيات المؤتمر، إتاحة الفرصة للمهتمين بدراسات المرأة للقاء والتعارف والاتفاق على مبادرات أخرى ثقافية تخدم المرأة السعودية.